اسعد الله مساكم كل خير ومحبة ورضا. اليوم ان شاء الله راح نسوي محلبي تركيا الترند. كوبين حليب، هاي ملعقة ونص نشا وملعقة ونص طحين، هاي كلها على البارد، نص كوب شكر، فانيلا، وطبعا هاي صفار بيضة، وملعقة تقريبا ماء زهر، ملعقة كوب. واني مخلية 3 حبات مستكة. هسه راح ابدي امزج على نار هادئة. سوي المرة باردة، ما مشغلة النار. هسه راح ابدي اشغل النار. وهاي الطاوة خليت ملعقتين شكر، راح اسويهم كريم كراميل. انتو ردود. صار الكريم كراميل وصار المحلبي. هسه راح احول جزء منه هنا. طبعا انا منصية النار شوية، افرشه على كريم كراميل. طبعا فرغت الكمية كلها، اخليه فد 5 دقايق على نار متوسطة واخليه. شوفوها تقريبا راح تستوي، بس شوي الطبقة الفوق نضجها بعدها. شوفوا الكريم كراميل، ان شاء الله بعد دقيقتين 3 واطفيها. استوت، شوف شلون جمدت. بس راح انتظرها تقريبا في الساعة، ساعة ونص بالثلاجة. لازم هسه اخليها تبرد، ورا ما تبرد اخليها بالثلاجة لاقدر اقطعها. طبعا بردت، فبديت حكيت قبل ما اصور خليها اقلبها تقريبا. بسم الله، نجحت. هي مستوية، بس الرولة اريد اسويها، خايفة انه ما تصير. يلا الحمد لله، اقول هاي اول وحدة صارت، خليني اجيب غير وحدة. طبعا الصدق طيبة والله، كلش طيبة، كلش كلش، يا ريت تجربوها. طلعت الحمد لله قطعة. انتظرونا ان شاء الله أكلة قادمة. لا تنسون الاشتراك والاعجاب والمشاركة. مع السلامة.